اغلبية فيكم غيكون حس بداك الزلزال اللي ضرب في المغرب، ضرب في المناطق كاملة. كان كيصعب لي انا غير في كازا والنواحي، صدق راه كاين في مراكش. البؤره اصلا كاينه في مراكش، جات من مراكش، من ما بين اكادير ومراكش وقيله جات البؤره ديال هذا الزلزال هذا وضرب جوج المناطق في المغرب. ولكن الاخوان اللي ما فهمتوش علاش ما رصدوش دوك الناس اللي كيكونوا فاهم دوك اليقظة، كيتسموا اليقظة ولا ما عرفت شنو، اللي كيكونوا بحال هكا كيترقبوا هادشي ديال الزلازل. علاش ما لونساوش او ما دارش واحد l'annonce ان واحد الزلزال غيضرب؟ اما واش ما دعاتوش من داكشي اللي طرا في تركيا، الكارثة اللي طرات في تركيا؟ واش ما دعاتوش منها؟ علما انهم بزاف العلماء في هادشي ديال الزلازل داكشي ترقبوا ان المغرب غيضرب فيه زلزال، ترقبوا هادي. وانتم علاش ما قلتوش ديك اللعبة؟ دابا شنو هو المهمة ديالكم اللي كتخلصوا عليها؟ هو ان ملي كيكون كطرا واحد الكارثة طبيعية بحال هكا والزلزال هذا، وتخيلوا بنادم راه في دارو حتى كيحس بالناموسيه كتزعزع عليه والشراجم كيخبطوا وما عرفت شنو. بنادم دابا راه خارج، اغلبية كلشي خارج دابا، كلشي حاط دابا كراسة ديالو حدا الدار، مخلوع، ما باقي ما فاهم والو، باقي ما خرجش التصريح اصلا باش يطمئن بنادم يقول باقي ما شرحوش حتى شي شرح. دابا يتحط مثلا شي منبر اعلامي، يخرج شي منبر اعلامي دابا ويشرح هذا الشيء، شنو هو هذا الزلزال هذا، ويشرح شحال ال degré ديالو، واش 5 ولا 6. Normal غالبا غيكون 6.5 ولا 7، هي القوة ديال 6.5 ولا 7 سلم ريشتر normalement. ولكن يا خويا كارثة طبيعية هذا، راه بنادم راه زلزال هذا، راه بنادم راه ديور تريبو، راه ديور يقدو ريبو بزاف. راه شوفوا اش طرا في تركيا، الكارثة اللي طرات في تركيا، وتركيا راه مديفلوبي على المغرب. يعني راه من طرات الكارثة او اصلا ضرب في الجزائر الصباح، انا ماشي في المغرب، ضرب في الجزائر الصباح. Donc بحال هاد المسائل هادو خاص لجنة اليقظة تمشي تعلم للساكنه. ماشي ندير واحد المدينة اللي كان غادي تضرب فيها هذاك، تقول لهم اودي خرجوا، خليو الديور، خرجوا من الديور. ماشي تطرا الكارثة حتى بنادم عاوتاني نموتوا ونحصدوا عباد الله تموت وبنادم يموت وعاوتاني ما غنبقاو. راه لا، ولا غتخلصوا كديروا هذاك، ديروا الواجب ديالكم، ديروا الواجب ديالكم. المهم النصيحة اللي غنعطي للناس، حاولوا انكم دابا ما تخلعوا، ما تخافوا، ما حتى شي حاجه. راه دابا normalement انا شفت واحد السيد اللي هو فهمتي عالم في هذا الشيء، قال لك اودي الدقة الصعيبه راه داز قبيلة مع 11، يعني من مورا غيبداو يجيو هذوك الهزات الخفاف. ما تخافوا، ما داشوا، ما تخافوش، حيت انا قلبت على هذا الشيء مزيان وبحثت وما درت هذا الفيديو حتى بحثت مزيان. ما تخافوا، ما داشوا، حاولوا انكم دابا في هاد الوقيته خرجوا من ديوركم باش ترتاحوا من ديك الصدمه، من ديك الويلات الصدمه. يعني بنادم كاين اللي سخف، راه السبيطارات دابا عامرين بنادم سخف، كاين اللي طاح. راه زلزال هذا، غتخيل تكون في دارك زلزال بمدة شحال؟ شي 4 دقائق، 4 دقائق، 4 دقائق، 4 دقائق، والله كتاعد بحال هكا. ما سالاش، تاخذ البنادم الحيطة ديالها وتخرج في هاد الوقيته، دوز واحد السوايع، رجعوا ديوركم ونعسوا. راه فهمتي، وهذا نداء للحكومة المغربية انها تخرج وانها تشرح لعباد الله. هذه هي المهمة ديالكم. وهذوك الناس اللي كيتخلصوهم ديال الصحاب اللي كيمشيو كيبداو يراقبوا هاد الزلازل وهاد الشيء، راه هي الخدمة ديالهم. الا ما كنتوش ما غديروا واحد الخدمة ديالكم تعلموا عباد الله، راه ما كاينلاش تخلصوا. ماشي تطرى الكارثة عاد تقولوا ها هذا فقنا. الناس برا الجابون، دابا الجابون، حيت خصكم تعرفوا مثلا في الجابون راه عندهم الناس اللي كيرصدوا هادشي، خدامين فهمتي H24، لان الجابون في طوكيو، في دوك المدن تماك في الجابون، راه عندهم الزلزال ديك اللعبة بحال دابا اللي ضرب دابا في المغرب، هذا اللي ضرب مثلا في كازا. حيت خصك تعرفوا الزلزال اللي ضرب في مراكش راه قاصح بزاف على اللي ضرب في كازا والنواحي. هاد الزلزال دابا اللي ضرب في كازا عندهم quotidien في طوكيو وداك الشيء، كيحسوا به يوميا، داك الزلزال عادي. Donc هذوك الناس طلعوا وصلوا لواحد la technologie انهم كيعرفوا يرصدوا هاد اللعيبات هادو. خص هادو الناس تا هما اللي عندنا هنا يمشيو ياخذوا من la technologie ديالهم ويمشيو يرصدوا بحال في هاد الكوارث هادو باش ما يطراوش، باش ما نعاودوش عاوتاني السيناريو ديال اكادير 1960 والسيناريو ديال الحسيمه سنة 2004 ملي ماتوا بزاف. حسيمه راه عاودت تبنات من جديد في 2004، هي عاوتاني هي القصة ديال الحسيمه فاش عاودات وجاو الملوك ديال الخليج وعطاو الزبالة ديال الفلوس باش تعاود تبنى، وجات الشفرة وشفروا داك. المهم داك الموضوع بوحدو شي نهار غادي نناقشوا، لانه خص يتناقش داك الموضوع. واكادير plan ان اكادير عاودت تبنات عاوتاني من جديد، داك الزلزال اللي طرا منين دخلوا جميع القوات المسلحه. ما بغيناش هادشي نوصلوا ليه، خص شي واحد يعلم باش بنادم يخرج، حتى الا اللهم ديور يطيحوا ولا بنادم يموت. فهادشي اللي كاين. الله يلطف بينا، الله يلطف بينا الاخوان، ودعيو. دعيو زعما انه ما يطرى حتى شي حاجه. وانا فهمتي، انا حاسب ان حتى شي حاجة ما غادي تطرى.